السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، معكم اريب جيمر في فيديو جديد. اليوم الفيديو راح اشرح كيف يمديك تنزل وتثبت نظام اليونكس بطريقة قانونية. شباب، اول شي نفوت على نظام الكالي او موقع الكالي، راح تلاقوه تحت بالوصف، حط هدول المواقع الاثنين تحت بالوصف. فنضغط download ونضغط على هاي الخيار، لازم تختار VirtualBox، تضغط هون على ال download راح يتنزل معك. طبعا هذا النظام اما نحن راح نشغله كمحاكي بهذا البرنامج، راح نشغله كمحاكي، ما ابي اثبت النظام فراح نشغله كمحاكي. غير شباب، ننتقل للموقع اللي بعده. okay شباب، هذا الموقع هو المحاكي تبع ال box، يعني هذا هو المحاكي اللي راح يشغلنا اياه بدون ما ننزل البرنامج. هون كاتب لك اخر اصدار، تضغط عليه، بعدها نضغط Windows host، هذا نضغطه، او اذا عندك Mac تنزل Mac، يعني حسب اللي عندك اياه. احنا عندنا Windows، اليوم شرحنا على ال Windows، نضغط Windows راح يتنزل معنا. okay شباب، اول ما ننزل راح نلاقي بالتحت تنزيلات، نجي على سطح المكتب راح نلاقي الكالي والبرنامج المحاكي. كالي راح نعمل له extract here. بعد ما تعملوا له extract here لازم تكون عندكم، اذا ما عندكم هذا الخيار تبع ال extract here، يعني هذا البرنامج راح تلاقوه تحت بالوصف كمان، راح احط لكم اياه عشان تنزلوه. اذا عندكم اياه نكمل على المحاكي. okay شباب، راح يشتغلكم بهاي الشكل بعد ما تثبتوه، طبعا راح يطلع لكم بهذا الشكل. نعمل له add، لازم هون نختار يعني نظام الكالي، هذا هو نظام الكالي، نضغط عليه ضغطتين، نضغط على الكالي وبس هيك يكون اشتغل. قبل ما يشتغل لازم تسووا له اعدادات، ندخل على ال setting ونتاكد من هذا الخيار انه كلمة السر وال password كالي كالي. لو ال email وال password مو كالي كالي تحذفهم، خليهم كالي. okay شباب، يمكن يمديكم تعدلوا بالرامات، بس انا ما انصح حدا يعدل بالرامات لان راح يعطوك الرامات يعني المقبولة. بس خلصنا، نجي لهون نضغط start، حمل معنا هيك ما تكون شايفين اذا اشتغل معنا الكالي، برامج وكل شيء موجود فيه، كذا برنامج كشف الثغرات المواقع، حرفيا كل شيء فيه. هو حاليا راح يستخدم الرامات الكمبيوتر، يعني الكمبيوتر العادي لازم يستخدم الرامات، راح ياخد 2 RAM او حسب الرامات اللي عندك. لما بدك تقفله كالي ما تبي ياخد منك رامات، لما تقفله تطلع تعمل اغلاق لازم تعمل له power off وتضغط okay، يبدأ ينقفل بطريقة سليمة. مثل كل مرة بدكم تشغلوا بس تعملوا له start وبس. يا شباب، اتمنى يكون الشرح عجبكم، اذا عجبكم حطوا like واشتركوا بالقناة، اكتبوا لي بالفيديو الجاي اذا بدكم الشرح عن شي، وبس مع السلامة.